السلام عليكم، أزول في اللاون. معكم قناة الطبخ والتجميل مع نصيرة. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة إن شاء الله. قبل ما نروحوا لفيديو تاع نهار اليوم، أولا أدعوكم للاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا إن لم تشتركوا من قبل، كذلك تفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد من وصفاتي. وأيضا ما تنسونيش بالجيم للفيديو إذا أعجبكم الفيديو، والبرتاج مع الأصدقاء لكي تعم الفائدة. نروحوا الآن لفيديو تاع نهار اليوم اللي هو عبارة عن علاج طبيعي للكحة والزكام أو السعال. وصفة طبيعية رائعة جدا بمكونين فقط موجودين في كل منزل. وصفة مضمونة وناجحة أيضا. في هذه الوصفة يعني يستحسن استخدام البصل الأحمر نظرا لفوائده العديدة. إذن هذه الوصفة كما قلت لكم تعمل على طرد البلغم، تنظيف الشعب الهوائية وتنظيف الجهاز التنفسي أيضا. كذلك ترفع المناعة وأيضا تمنع العدوى بالزكام والفيروسات. إذن في هذه الوصفة راح نحتاج فقط إلى مكونين موجودان في كل منزل. راح نحتاج إلى البصل الأحمر. إذن هنا يفضل استعمال البصل الأحمر. إذن هنا خذيت حبة كبيرة تاع بصل أحمر، بعد ما غسلتها وشلتها جيدا بالماء راح نقشرها. إذن البصل يقضي على البكتيريا ويحفز أيضا تنظيف الشعب الهوائية، وهو مطهر طبيعي يخلصك من السعال والكحة. أما بالنسبة للعسل فهو يحتوي على مضادات الأكسدة، تعمل كمضادات للميكروبات والفيروسات. إذن هنا كما تشوفوا راني قشرت البصلة. إذن راح نأخذ سكين وراح نديرو الثقب من الفوق. إذن نحي كمية من البصل بهذه الطريقة، نديرو ثقب في داخل البصلة أو تجويف داخل البصلة. إذن راح نأخذ ملعقة، يفضل استعمال ملعقة. إذن نحو كمية من البصل من داخل البصل بهذه الطريقة ونديرو ثقب. إذن هاوليك الثقب اللي درتو اللي راح نحط فيه كمية من العسل الطبيعي. أما من تحت البصلة راح نديرو ثقوب بواسطة عود أسنان أو ان كوردون بهذه الطريقة كما تشوفوا هنا في الصورة. راح ندير ثقوب. إذا عبر هذه الثقوب راح يمر هذاك العسل الطبيعي اللي راح نحطه في الثقب اللي درناه داخل البصلة. راح يكون مزيج ما بين ماء البصل وأيضا العسل الطبيعي اللي راح نستعمله في هذه الوصفة. إذا حطيت البصلة تاعي فوق الكاس بهذه الطريقة كما تشوفوا هنا في الصورة. إذن هنا لازم يكون الكاس فمه عريض باش نحطوا البصلة تاعنا بهذه الطريقة. ثم نحط زوج مغارف كبار تاع عسل طبيعي أو عسل حر داخل ثقب اللي درناه في البصلة. إذا يفضل تحضير هذه الوصفة ليلة من قبل. إذا راح تخلوها ليلة كاملة ومن ذاك الصباح راح تستعملوا هذه الوصفة. إذا أنا حضرتها في الليل وخليتها حتى الصباح. إذا يعني ممكن 3 ساعات راح تكفي باش يخرج هذاك العسل في ثقوب هذاك تاع البصلة. إذا أنا خليتها حوالي ساعتين فقط، ونزل هذاك العسل من الثقوب وتشكل على شكل هذا كما تشوفوا هنا في الصورة. راح تشوفوا قطرات تنزل عبر ثقوب هذيك البصلة داخل الكاس. إذن راح نوريها لكم. إذن هاوليك. إذن مزيج ما بين العسل الطبيعي وماء البصل اللي راح نستعمله في هذه الوصفة، اللي هو قلت لكم مفيد جدا في القضاء على السعال والكحة. أيضا يعمل على تنظيف الجهاز التنفسي. إذن هذه الوصفة يمكن استعمالها عند الصغار والكبار. بالنسبة للصغار أكثر من عامين، يكون أكثر من عامين.
إذا يأخذ 2 مغارف كبار من هذا الخليط تاع ماء والعسل، ماء البصل والعسل عفوا. أما بالنسبة للكبار راح تؤخذ 3 ملاعق كبار في اليوم، أو ممكن حتى 4 ملاعق في اليوم للكبار. بالنسبة للمرأة الحاملة والمرضعة لا أنصح باستعمال هذه الوصفة، يجب استشارة الطبيب أولا. إذا شوفوا هنايا قطرات العسل تنزل من الثقب كما تشوفوا هنا في الصورة، اللي هو عبارة عن خليط ما بين ماء البصل والعسل الطبيعي، اللي هو مفيد جدا للكحة والسعال. إذا فوالا أخواتي المشاهدين، إن شاء الله تنال إعجابكم هذه الوصفة وتجربوها وتحطونا آراءكم في التعليقات. إذا هذا هو السائل اللي تحصلت عليه، اللي مفيد جدا للزكام والسعال. إذا نشكركم على حسن المتابعة والإصغاء. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.